يعني بعد هالحلقة الممتعة والضيوف اللي كانوا والفقرات. اسمع، انا في شغله بضلني هيك عامل على الكاميرا هيك. بس يبلش يحكي، يعني مش ما بعرف ليه، بعدين بتذكر انه هو قاعد بيحكي معي بطلع عليه، لا لازم اطلع عليه. مش مشكلة، شو اول حلقة معي. هيك.